الله بخير يا ابو ضاري. هلا مرحبا. شلونك يا الامير؟ يسلمك الله. الله يعافيك ويطول عمرك. ابو ضاري قبل قصدت لك قصيده لنا ديوانيه سمعتها منك لا تحيل. القصيده هذه تاريخيه على تاريخ شمر وفعل شمر وفعل العجرش ومذبح بيص. اليوم قال خيل يا بيص قال قوم ما تعرف بيص. هذا دحيل. ايه فدحيل سوى هذه القصيده عندما الدنيا تغيرت ودهام الهادي وقع بالسبعين وياخذ القيعان والشوك، فقال هذه القصيده يقول يا راس من فوق ملحن هجينه بنت العمانه اللي عليها التكاليف مثل المداري يوم تجدع يدينا اللي اغرام معلوم وهذاريف اهدي سلامي للذي يشتهينا خص ثيابه فوق عقل التحاريف ونعم وسلم على اللي يذبحون السمينه وصحونها مثل دلي الغواريف لو حسايف مطلقين اليمينه ضفت عليهم وزنة الله رفاريف سيله حقوق وغرق الغانمينه ورابط على الريف ارتساب المناتيف ودهام ستر معورجات الجبينه عز القصايد بسنين العواصيف واذكر لكم تنينكم تايهينه وين الطنايا عايزين التوصيف شيلوا على عتر اليدين المتينه دار جبتكم ما بقابه مصاريف والحق يبين زاسين مايلينه سووا سوات جدودكم بلا طريف وابن سعود بحكمها ما رضينا وسدوه زينين المحازم بلا سيف نعم دوروا على حكم الشريف اعتصينا بتلع تلي الحصاه حراجيف وعيال زوبع كلهم حاضرينا يوم اخو شروه قصب العبد بالسيف العجرش ما عليك زوج زوبع اللي صار الف شكلوه حنينه تفرح بهم سود اشعاب الحراجيف وترعى الخطر غصب على من يبينا وعاداتنا عند اللقى ناخذ الحيف يما ذبحنا عندهن وانتخينا يما نطحنا النجموع المراديف وراحوا طوال الزرق ذاهبينا على العواجي حرفوهن هو نعيف وجناع بيته باللوازم يبينا وظن خميس مجدعين المزهيف وجناع راحوا وان جرحه علينا يا حيف يا زبن المنيات يا حيف راحوا على الساقات حبس سمينا لصار رب مصقرات المهاديف وراحوا وليت عقبهم ما بقينا وصرنا لغات الرجال الهداريف ولصيح صيحة من غداله جنينه على الشرف واهل الباع المشريف. سلامتكم حبيبي صح لسانك جزاك الله خير.